Bonjour le Maroc، السلام عليكم خوتي خواتاتي. جيت باش نترحم. قبل ما نترحم على الناس اللي ماتوا بطبيعة الحال اليوم من الجمهور الرجاوي، نترحم على الكره المغربية، نترحم على الرياضة عندنا في المغرب، نترحم على الجامعة ديال كره القدم، نترحم على الامن، نترحم واقيلا على البلاد كاملة ما خفت نكذب. ف كنوجهوا بطبيعة الحال التعازي ديالنا للاسر ديال الوليدات اللي ماتوا، القاصرين اللي ماتوا، وبطبيعة الحال الوليدات اللي حاليا 60 واحد في حاله حرجه وفي حاله خطيرة، ثلاثة ماتوا الله يرحمهم. اذا حنا ماشي في كره القدم وماشي في الرياضة، فهذه ولات حرب او لا ارهاب، سميوها كما بغيتوا. المهم القضية ملي كتوصل فيها الموت وفيها الاصابات ارهاب، حرب، هذه حرب. يعني بلا ما نبداو نشوفوا الحرب اللي عندنا في الصحراء وداك الشيء، نبداو على الحرب اللي عندنا داخلية عاد نهضروا على الحوايج اخرى. فبغيت نعرف فين هو الامن، علاش قاصرين كيدخلوا ال terrain؟ هذا هو السؤال ديالي انا، قاصر علاش كيدخل ال terrain؟ فينكم الجمعيات اللي كتهضروا على القاصرين، كتهضروا عليهم في الاغتصاب؟ حتى هذا راه اغتصاب، هذا اغتصاب من نوع اخر في التيرانات. علاش قاصرين كتدخلوهم ال terrain؟ برا اللي في اوروبا وفي دول اخرين اللي عندهم بطولات اللي الجمهور منه الناس، ومع ذلك ما كيدخلوش قاصرين. حنا اللي عارفين عندنا الحرب العالمية في ال terrain، déjà ماتوا ناس، déjà كيتهرسوا ناس، déjà كاين شغب، وكنخليهم كيدخلوا. واش هذه هي الرياضة؟ normalement كره القدم وال sport، الجري، كلشي دار للترفيه، ولكن من كيولي الحرب من الاحسن نحيدوا هذه الرياضة، يا نحيدوا الرياضة يا نحيدوا الامن، واحد فيهم يتحيد. انا بالنسبة لي هذا الدور ديال الامن اولا، دور ديال التربية ديال الوالدين. فالوالدين اللي باقيين كيخليو ولادهم يمشيو للتيرانات وعارفين بانه كاين شغب كذا، فهذا défaut ديالهم. كذلك الحشيش والمبوقات، جميع المبوقات كاين في ال terrain بدون استثناء. كيفاش بغيتو واحد غيفكر بان داكشي اللي كيديروا logique ولا ماشي logique؟ هاد les ultras اللي كيتقاتلوا بيناتهم هو نفس المدينة عباد الله، كون كانوا شي جوج مدن مختلفين ولا شي حاجة نقولوا وقع واحد سوء تفاهم، وقع واحد، نفس المدينه، نفس الفرقه، نفس المشجعين، يعني كيشجعوا نفس الفرقة ونفس الهدف عندهم جوج ويتقاتلوا بيناتهم. فين هي حق الجوره وحق الاسلام وحق الاخوة وحق تمغربيت؟ ما فهمتش. ما واش عباد الله الامن في ال terrain كيدخل واحد قدامك ما كتقلبوش واش عنده سلاح، واش عنده حاضنة، شنو بشحال داخل، واش منقز، واش دبر عليا باش ندخلو ولا ما ندخلوش؟ واش حنا بقات في الامن زعما نمشيو نجبدوا الارهاب برا؟ هادشي فاش الحين حنا هما اللي كنديروا ديك العكر فوق الخنونه. الدولة من برا كتبان زوينة ومن الداخل راه عالم بها الله. وبالنسبة لهذوك الناس اللي كنقولوا بعقلهم، اللي normalement هما اللي كيترأسوا les ultras، يعني الناس واعيين هذوك كبار، نقولوا الاخرين مراهقين، دراري صغار ما عارفينش، ربما يقدر يزعم، ربما بقوة هذاك. كاين واحد الفلسفة كتقول لك الا كانت جماعة كثيرة كيولي كاملين يتجمعوا في واحد القنت كيولي عندهم عقل ديال دري صغير، اي واحد بدا واحد الحاجة كلشي غيتبعو. هذوك نقولوا دراري صغار. نتوما ربما الرؤساء ديال les ultras، فين هذا؟ فين هو؟ راه هذه هي المراهقة المتاخرة هي اللي جاتكم نتوما. normalement نتوما خاصكم تحفزوا الدراري للتشجيع النقي، تحفزوهم يحفظوا شعارات نقية، يشجعوا الفرقة ديالهم بطريقة نقية، يتبعوها فين ما مشاو بطريقة نقية. كاين واحد الحاجة سميتها النظافة الرياضية، فين هي؟ واش بقات فين تقاتلوا معاهم ونتضاربوا معاهم؟ هذا هو الدور ديالكم normalement، ممكن نتوما كديروا العكس. ومني كنجي نشوفوا كنلقاو بان هاد اليومين نايض صداع على الصحراء المغربية. بطبيعة الحال الصحراء المغربية ما خاصش يبقى نقاش فيها، حيت une fois كندخلوا في نقاش راه كنقولوا واقيلا كنشكوا. الصحراء المغربية هذه بدون نقاش، اللي بغى يهضر على الوطن يهضر عليها ديما. فالمواطنه بالنسبة ليا هي حق وواجب. الواجب حنا كنديروه، الحق ديالنا ما كناخذوش. بالنسبة لي الناس اللي خرجوا في هذيك القضية ديال الصحراء المغربية حتى غدا خاصهم يخرجوا على قبل هذه القضية ديال الناس اللي ماتوا، ديال الدراري اللي ماتوا، حيت الكره خاصها تحيد من المغرب، يا تحيد الكره يا تحيد الامن، يا نتحيدوا حنا مابقاش نتفرجوا، وحده من جوج. غدا خاص الناس يخرجوا يهضروا يقولوا علاش الامن ما تدخلش، علاش الامن كيخليو الدراري الصغار يدخلوا، علاش كيدخلوا الجناوه، علاش المكاتب ما كيساهموش في هذا الشيء ديال كره القدم، علاش الجامعة الملكية ما كتدخلش في هذا الشيء، علاش القانون ما كيديرش عقوبات في هذا الشيء. غنعالجوا البلاد من الداخل عاد نقلبوا نهضروا دبلوماسيا مع دول اخرين. بالنسبة لي كره القدم ماتت، واي واحد اي والدين كنصحهم ما يبقاش يصيفطوا وليداتهم للتيرانات. كره القدم كنا تحيد بلاصة دوك الفلوس اللي كيمشيو ليها المدربين عباد الله، 80 مليون مدرب وحنا مقاتلين مع الاخرى قالت جوج فرانك ومقاتلين معنا ندمنا 80 مليون. كيهضر حتى شي واحد شنو 80 مليون كل شهر كيديوها، ما كاين لا كره لا فروق لا جامعه لا جمهور لا تعليق، حتى حاجة ما عندنا في كره القدم. اللهم حيدوا دوك فلوس زيدوهم لينا في الخدمة ولا فلوس ولا زيدوهم للشعب، نقصوا البطالة على الاقل، نخدموا نلقاو ما يدار. لا حول ولا قوة الا بالله. كنتمنى ان الملك المغربي يتدخل في هذه القضية هذه، حيد لنا كره، الله يرحم لك الوالدين، حيد لنا كره. السلام عليكم.